شو اخذت؟ شنو هاي؟ مكعبات وادري شنو، المهم سالفه. اللي يعرف اسم هاي العملة خلي يكتب لنا اسمها بالتعليقات، واللي يجاوبه صحيح له هدية من عندي. تعالوا اليوم اخذكم جولة في باب الشرجي وخلينا نشوف الدعافيس اللي موجودة، صدق كذب. 23,000. هاي البشيان. بس يقول. تخيلوا اكو شغلات موجودة بهذا السوق اول ما اشوفها بحياتي. شيت هذا على قديم. القى سعره. جيبه هذا. بس ما عليه. واحد ما عنده كان يلعب بيه. هاي ما اعرف شو اخذت؟ شنو هاي؟ مكعبات وادري شنو، المهم سالفه. اقدر هذا. هي الكعبه. حلو. اول ما ابو عصام كان يستخدمها. نظاره خريطة. والله فتشي. صار تحرير. وبعد ما كملنا جولتنا هسه طالعين نفتح ندورنا على مطعم ينزل دليمية، لان احنا اهل الانبار معروفين ما نتغدى الا دليمية، صدق كذا. وبعد لقينا مطعم قعدنا تغدينا، واكيد بعد الغداء نختمها بكوب شاي ونقول لكم سلامكم العافيه حبايب. والولد قالوا خلينا نروح على علي كيكي، وجينا على علي كيكي بس للاسف هم لقينا اخوه موجود بالمحل، وصدق كذا. شباب خليت لكم هذا رابط بال bio، هذا رابط ببرنامج تشاهدون جميع المباريات به مجانا.